السلام عليكم خاوتي، جيسبر راكم ملاح. اليوم نجو نحلو ليكزوسيس تاع لا سيري تي دي. انا بريسك كمل لا سيري تي دي، ناقص جوست 3 زيكزو نكمل لا سيري تي دي الاولى وندوزو لا سيري تي دي الدوزيام. قالك écrire un programme mettant en ouvert le jeu suivant. دوكا تما حنا نخدمو الجو en langage C. C'est un jeu basique, تما ماشي حاجة. Le premier utilisateur saisit un entier que le second doit deviner. سما شغل واحد يدخل نيميرو، الدوزيام لازم يعرفو. Pour cela, il a le droit autant de tentatives qu'il souhaite. À chaque échec, le programme lui indique si l'entier cherché plus grand ou plus petit que sa proposition. Un score indique le nombre de coups joués et mis à jour et affiché lorsque l'entier est trouvé. Genre là, on a un premier utilisateur et saisit un entier quelconque. Après le second, هذاك الدوزيام واش راح يدير؟ راح يجيبو زعما يمد له الميم نيميرو اللي مدو لو بروميي utilisateur. وقال لك هذا الدوزيام utilisateur عنده لو دروا يدير لي طونطاتيف قد ما يحب. صافي دير عنده لو دروا يسيي قد ما يحب. عندك اشاك ايشاك لو بروغرام لوي انديك سي لونتي شيرشي بلو غران تما شغل اشاك فوا اذا جابو كبير عليه يقول راه كبير عليه، اذا مد بروبوزيسيون صغير عليها يقول صغير عليها وهي رايحه. وعندك ان سكور عندك لو نومبر دو كو جوي، صافي دير اشاك فوا راه يمد اشاك طونطاتيف كاين سكور هذا راه انكريمونتي بالعام. تما نورمالمون جيسبر عندكم ايدي على واش راح نديرو. سوا السم الاولى واش عندنا انتيجر راندوم، عندنا guess، عندنا سكور. هذو ثلاثة لعبوا بيهم. الراندوم اللي نمدو لو بروميي utilisateur، guess هو اللي يسي دوفينيه اسمه كيما حنا نقولو دي بروبوزيسيون تاع دوزيام utilisateur. والسكور هو السكور هو لو نومبر دي طونطاتيف. نديرو زيرو مع الأول نبداو أول شيء printf insert a random number نديرو return على لين scanf. داك في scanf نديرو دي لادريس باسكو عندنا ان اونتي، لأن نديرو تاع الراندوم. ابري عندك نديرو دو وايل. وعلاش دو وايل؟ لهنا دو وايل guess وزير، باسكو دو وايل هي اللي تخلينا نيكزيكيتيو واش داخل لا بوكل قبل ما تفيريفي لا كونديسيون. تسمى لهنا نديرو هكا دي، لهنا نديرو لادريس تاع guess. وبعد واش نروح نديرو نشوفو دوكا لهنا اشاك فوا راه يمد قلنا السكور راه يطلع بواحد. ومن بعد نيسيو اذا هذا الراندوم، نشوفو الراندوم اذا صغير على ماشي الراندوم القاس صغير على الراندوم، نقولو printf your closure قريب. ابري نشوفو else if لهنا نديرو else if كان عندنا زعما guess كبيرة على راندوم، لهنا نديرو printf نقولو you are far away. خلا غير far. ومنسوش ديما روتور على لين باش البروغرام تاعنا في ليكزيكيوطاسيون تاعو يجي شباب. عندك واش نديرو if guess نورمال سي بون. هنا نديرو while لا كونديسيون اللي نمشيو ليها while random is not guess. تما مادام هذا زوج ماشي كيف راه يتكزيكيتا والسكور راه يزيد. نورمالمون هكا واش نديرو كي تخلص لا بوكل تسمى سي بون لقى الاخر لو here you find it. ندير دي ولا هنا نكتب score and your score is ندير هكذا. نورمالمون تو مارش بيان. ليكسي اكزيكوتي لو بروغرام. par exemple نمدلو 25 guess what was it. par exemple 12 your closer نمدلو 26 you're far 25 here you find it and your score is 3.
حنا سينا 3 فوا، ليك 12 من بعد 26 ومن بعد 25، هذيك هي كاين 3 فوا. سي بون البروغرام تاعنا تو مارش بيان. هذا هو ليكزو تاع اليوم. نشوفكم في ليكزو الجاي ان شاء الله. اتوت.